امريكا والسواقه والمرور واشارات المرور في امريكا. هنا انا ممكن اقعد بالاسبوع والاسبوعين ما اسمعش صوت كلاكس سيارات، كلاكس سياره ما اسمعوش. ادي احنا ماشيين اهو في الطريق مفيش حد بيضرب كلاكسات ابدا. طب هنا بيضربوها امتى؟ بصوا قبل الحادثه كده بفسوة، يعني قبل ما الواحد يعمل حادثه يضطر يضرب كلاكس سياره. طب او لو واحد نايم في الاشاره، يعني واحد مثلا الاشاره فتحت عليه وهو سرحان في الموبايل بيتكلم مع حد اي حاجه وما خدش باله ان الاشاره فتحت، فاللي وراه يروح جاي مديله تك كده، مش حتى بيب بيب بيب، لا تك كده بس ينبهه. تمام. انما هنا انت ممكن اقعد بالاسبوع والاسبوعين ما اسمعش صوت كلاكس واحد سياره. تمام. فين ايام ما كنا الناس تبقى ماشيه في والله بتبقى الشوارع احيانا فاضيه مثلا او الفجر ولا حاجه، وتلاقي في ناس ماشيه دي دي دي، يا عم انت بتدي كلاكس لمين؟ يقول انا اتعودت على كده. اتعود على كده. وايام ما كنا نيجي ادخل يمين اروح جاي لا مدي اشاره شمال، وادخل شمال اروح جاي مدي اشاره يمين، مزاجي كده كيفي كده، عربيتي وانا حر فيها واشاراتي وانا حر فيها. حد لو عندي حاجه هنا سبحان الله تدي اشاره يمين يبقى لازم تدخل يمين، تدي اشاره شمال يبقى تدخل شمال كده. تمام. فين ايام ما كنا عمالين بنضلل بقى الناس اللي ورانا وفي سسبنس كده، كانت في الحياه في سسبنس. تمام. يبقى انا عايز ادخل يمين اروح جاي مديله اشاره شمال اتوه، ما عرفوش انا داخل فين ورايح فين وبخطط لايه، وهو سيبه بقى هو وخياله وهو ودماغه، هو يتخيل ويخمن انا رايح فين. تمام. انما هنا لا تدي اشاره يمين هتدخل يمين. وفين ايام الناس برضه اللي كانت بتمشي فوق الرصيف، تمام، كان في ناس بتروح جايه لما تلاقي الدنيا زحمه تروح جايه طالعه فوق الرصيف وتعدي الناس دي كلها وفوق الرصيف ويعملوه، وما كانش في مصر بس ده كان في بعض الدول العربيه كمان. تمام. كانوا بيعملوا، انما هنا لا مفيش الكلام الفارغ ده. تمام. فتحس ان في ملل كده في والتسايق، يعني تقفل ازاز السياره تشغل الاي سي وتشغل بقى اي حاجه تسمعها ولا بتاع، لان بره مفيش ضوضاء. تمام. ففي ملل، فعايز تكسر الملل ده فبتعمل انت ضوضاء جوه السياره بتاعتك. يعني شفتوا ربنا رحيم بينا ازاي، يعني والله احنا لنا الجنه في التلوث السمعي اللي ما بنسمعوش دوت. فين انا وحشني ايام في اصوات كلاكسات السيارات، وحشتني والله، وحشني الناس اللي بتدخل يمين تروح جاي مدي اشاره شمال. تمام. ف يلا لنا الله.